النهارده هنتكلم عن رجل برغم التحديات، برغم الظروف، برغم ان هو كان ما يعرفش ينطق كلمة اصلا، غير ما بيعرفش ينطقها خالص. يعني كان بيتعطل في الكلام زي ما احنا بنقول، زي ما احنا دلوقتي عاملين كده حاجات عندنا في مصر اسمها معهد السمع والكلام. زمان ما كانش فيه كده، بس الراجل ده قدر يتغلب على ظروفه، قدر يتغلب على تحدياته، كان قائد رحلة الكفاح بتاعته. بالرغم ان هو ما كانش بيسمع كويس، بالرغم ان هو ما عرفش يقول كلمة بوضوح مهم، بس هو خد فقدان السمع او قلة السمع ميزة عشان يقدر يكمل اكتشافاته واختراعاته العلمية في هدوء. النهاردة هكلمك عن شخص ولد 11 فبراير عام 1947. من هو الشخص الذي ولد في ميلان عاصمة أوهايو في المملكة المتحدة؟ والمملكة المتحدة كانت إنجلترا قديما. عايز أقول لك مين الراجل ده. الراجل ده هو مخترع المصباح الكهربي، هو مخترع مسجلات الصوت، توماس ألفا أديسون. توماس ألفا أديسون عندما ولد في 11 فبراير عام 1947 كان فضوليا جدا، كان بيحب القراءة وبيحب اكتشاف التجارب العلمية، لأن هو كان عايز يوصل للي هو عايزه واللي هو محتاجه عشان يقدر يحقق حلمه. مع انه ما قعدش في المدرسة كتير، قعد في المدرسة بالظبط 90 يوم، يعني 3 شهور بالظبط. وبعد كده المعلم اللي هو كان بيعلمه هناك اكتشف ان هو اصلا ما عندوش تفكير، ما بيفهمش، حمار يعني. هو المعلم كان شايفه كده بعد 3 شهور، بس والدته ما سكتتش، والدته خرجته من المدرسة وخلته يشتغل في البيت. يا نهار ابيض، ده كده مستقبله ضاع. بص الميزة وبص الفكرة اللي هو اشتغل عليها. في سن ال 12 سنة توماس ألفا أديسون مخترع المصباح الكهربائي اللي هو أعظم مخترع في التاريخ، ده الناس اللي لقبوه بيه بعد وفاته. توماس ألفا أديسون في سن ال 12 سنة كان بيشتغل بايع للجرايد وبايع للصحف في القطارات. فين؟ في انجلترا. فين؟ في المملكة المتحدة. وبعد كده خصص جزء صغير من غرفة فيه عربة القطار، كان عامله مختبر صغير كان بيجري فيه كل التجارب الكيميائية. بس هو معرفش ان كل السعي ده ربنا هيكرمه. ليه؟ لان هو كان محدد الطريق اللي هو عايزه للوصول الى الصح. هل بقى اختراعاته، هل اكتشافاته العلمية، وهل ده وهل ده وهل ده هيأثر على نجاحه؟ هنشوف دلوقتي. ما تيجي بقى نشوف اختراعات توماس ألفا أديسون واكتشافاته العلمية. هقول لك عمل ايه. صلى على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أنشأ أول مجلة للأبحاث الصناعية. للأبحاث مين؟ للأبحاث الصناعية. فين؟ في إنجلترا. فين؟ في المملكة المتحدة عام 1876. ولقب بساحر ميلو بارك. لماذا لقب بساحر ميلو بارك؟ لأن هو عمل أول مجلة في تاريخ عصره للأبحاث الصناعية، وبعد كده بعديها بسنة واحدة قام